ألف مرة حاب بعترف لك إني بحبك، ودي أول مرة بحب ولا كنت فاكر قلبي. ألف مرة حاب وأتاري يا حياتي، كان كله كدب. أتاري يا حياتي كان كله كدب. بعترف لك، بعترف لك، بعترف لك، يا روحي. أول مرة بحب، ومن غير ما تكوني جنبي أمشي وتايه في دربي، من غير ما تكوني جنبي أمشي وتايه في دربي، من غير ما تكوني جنبي، من غير ما تكوني جنبي، وانده عليكي عليكي، تعالي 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 ألاقيكي بقلبي يا قلبي. ألاقيك بقلبي يا قلبي. تقولي لي أنا زيك أول مرة بحب. يا جماعة علقة، أوكي حبيبتي علقة شوية بحكي معاك. ألو مرحبا يا معلم، الصفقة على كيفك. يلا يجي شوي وجاي. شوي أنا هنا على الباب بس بستناه. اول ما يجي على طول انا عليك. انا بعترف لك اني بحبك، ودي اول مره بحب، وانا كنت فاكر قلبي الف مره يحب. بعترف لك اني بحبك، ودي اول مره بحب، وانا كنت فاكر قلبي الف مره حب. اتاري يا حياتي كان كله كدب. اتاري يا حياتي كان كله كدب. بعترف لك، بعترف لك، بعترف لك، يا روحي، ألف مرة بحب. قفلت كات غلط. شو كنا احنا في ليش احنا ليه؟ عشان غيرت حرف عندك مرة متذكر ألف مرة بحب. تجين انت صراحة 50-50 وساعد 100% ساعد. الكلمة اللي غيرها هو عشان بدل الكلمة، مو على كلمة. انت لما غنيت لخبطتني. نعم يا معلم لخبطتني. عارف المقطع الثاني لخبط غلط والله. أيوة يا بدر تحش تبرك. احنا اتفقنا. طب ليش اتفقنا من بداية الموضوع؟ ليش تعبنا نفسنا يومين عشان تيجي انت تدخل تغني في البداية؟ يقول لي كل مقال الموضوع غيرنا بالاخر يا حبيبي. بس تغيرت. احنا قلت انا حدخل اغني اطلع اضبط نفسي تغني انت، عبال اكون دخلت انا ما الدنيا كلها تلخبطت. ما بعرف هيك احنا هيك اتفقنا بالاخر. هيك مش الحال. خلص فكر على الله واسمع واحكي الحمد لله ضبطت، لانك والله ضبطت. انا اغني اخلص اطلع جاء الاخ ايش دخل سوى؟ دخل غنى كل الاغنيه. والله العظيم لما غنى كل الاغنيه تلخبطت. انا ماني محضر المقطع الثاني. طيب. جيت انا اجباري ما اغني. انا غنيت بدر. اوكي غنيت بس غنى باين انه في واحد ملتبك يعني. في حاجه ضبطت يا بدر. والله انك ضبطت ولك ضبطت. احنا غيرنا بالاخر يا بدر. خلاص الان طيب ما دام احنا اتفقنا ايش تضغط ليه تغير؟ انت ما شفت كيف اللخمه واحنا واقفين تحت يا بدر؟ لا بس برضو انا تفاجات فجاه رفع التليفون وبعترف لك على طول. ما بعرف شو صار لي مره رفعت التليفون بعترف لك اني طب احنا ليش اتفقنا بدايه الموضوع؟ تعال ليش؟ طب ليش اتفقوا يوم ايش؟ لا ما عملتش الصعوبه وعاد انا ما اخذ رايك. ما احترامي لك. ما تقول كل مره بتعمل قصه. بلا عدنا خلينا هذا وظبطته احسن من غيرك يعني. ظبطت يعني زبفون ما صوتك. صوتك كثير حلو. اوكي كثير حلو بس لما تدخل على شيء متفق عليه ويطلع كله غلط. توكل على الله احنا تيم وروح. هذا خربط فيكم؟ لا انا مو خربط بس اكيد نشزت. احس نفسي نشزت في اماكن. طب انت في القفله بالذات. تخيل هو دخل غنى الاغنيه كامله عارف وانا جالس واقف.
اول شيء جالس افكر ليش هو غنى قبلي. شوف احنا لا انا عادي اعطونا الورقه كلها غنيتها كلها عادي كلهم يعني ما شفت المدرسين كيف طالعوا فيك ايش بهذا طول غنى الاغنيه كلها هيك طلعوا ايوه جالس طلع وهذاك ودي اعتقد لان فهمته يقولوا مين قالوا غني كذا قالوا ما ادري او ما بعرف او ليش طولها ما بعرف ايش قال بس انه استغرب انه ليش طولتها والله مش جابوا لنا الورقه وانا مالي في الموضوع انا مالي طولت ولا ما طولت المفروض تبقى تطول يا عمي طول بعدي مش قبلي يا بدر قدام بشوش يا بدر بشوش لا انا بدي لا تغير ما احنا متفقين من امس انه انا طيب. ادخل اغني طب اطلع بعد ما اطلع اضبط نفسي طب متفقين بعد ما هو يخلص انا ادخل طب متفقين دخل جوا ايش سوى رفع التليفون بعترف لك على طول طب انا ايش اسوي لخمتني اول شيء لا طبعا نتكلم من امس جالسين نتدرب يا محمد يا الله يا بدر والله حكيت لك قبل ما ندخل يا بدر بعدين غنيت الاغنية كلها وجينا ودخلنا انا وياك هيك يعني كلها ما بعرف سيبك من التمثيل ما تمثيل انسى توكل على الله انسى تحكي لك حنسى ايش لما اطلع انا من بكره حنسى من اوكي بنشوف مش هتطلع تخافش والله زبطت هيروح يعني اسمع هذيك المره دخلت وطلعت والاغنيه مش عارفها وما طلعت انا عارفين مين بدر خلاص شفت حاولت ما تخاف بدل علمك احسن من المرتين الماضيين تعاونك كنت تنسى الكلام انا عندي انسى الكلام ولا اطلع يقولوا نشز لا ما نشزت نشزت طب شو يعني اذا انا غنيت اغنيه كلها انت بعثوا لازم تنشز يا بدر انت غنيت مطلع ثاني انا المقطع الثاني حيلخبطني غني الاغنيه كلها بس احنا متفقين من امس انا ادخل اغني اطلع تدخل انت تغني او انت تكون واقف تغني اطلع انا اسوي ليش تغير الموضوع جوا صدمتني اصلا انا جالس مستعد ابغى اغني شويه بدل ما تحكي تغير الموضوع بدل عم بحكي عم نحكي برواق وعاده انجني يعني هلا يعني مالك بدر قبل ما ندخل حكيت لك مسكت التليفون حكيت لك هلا بدخل بغني وعلى طول تدخل ندخل انا وياك بس مليون مره صرت احكي لك بدر شو مالك توكل على الله انسى